السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في داندي فيش. اليوم غنوريكم الكفتة ديال السردين كيف تتجي. هانتوما كما تتشوفوا تختاروا السردين يكون غليظ بحال هكا، يكون طري باش تجيكم الكفتة طرية. هانتوما شوف السردين كي داير، تبارك الله. تقولوا فاس ما تيجيهاش المليح، فاس راه تيجيها المليح. هانتوما كما تتشوفوا السردين، يا سلام. الطريقة ديال التنقية، تتشدو تا هو بحالو بحال الشطون، تديروا له هكا، تديو هاد السنسول ديالو، السنسول هكا، هو صعيب شي شويه، ماشي بحال، تيقدر يتقطع لك. تحاول معاه هكا، تحاول معاه حتى للثاني. دابا تيكون غليظ، تيكون هاز داك المصران ديالو، تيكون كبير بزاف. تحاول تحيد له هاد السنسول كامل. شفتو صعيب شي شويه. هانتوما كيما شفتو، تحيد له هاد البيض ديالو، تبقى غير هبيره. تحيد له هاد الجنيبات هادو. كاينه طريقه واحدة اخرى، يعني بحكم ان السردين كبير، طريقه هكا، نجيو هكا باش نسهلو علينا هكا، نشدو بحال هكا، تنجيو لهنا، تنشدو من هنا عاوتاني. تنظن هاد الطريقة أحسن طريقة. هكا تحيدلو داك المصران. تحاول انك تدخل لهاد السنسور هذا، تشدو، تحكمو. إذا تحكمنا السنسور صافي كتجي ساهل، احسن من داك الطريقة الأولى تتعنفش. شتي، تنجيو هاد الجنيبات هكا تنحيدوهم. تنحيدو هاد الجنيب هذا عاوتاني. شوف كي تيبقى السردين. مازال نديرو له شي غسلة عاوتاني باش نساليو. هانتوما كيما شفتو الطريقة ساهلة هادي، نديرو هكا. شي نحيدو المصران. كما شفتوا بعد ما غسلناه مزيان، حكينا مع هذا الفوقاني ديالو حتى هو تيتحك مزيان، تحيدوا له داك هذا هو تيتحيد. دابا غنوجدوا العطريه ديالنا. نجيبو. عطرية خاصة ديال الحوت. راه فيها كلشي. ايوا تنبداو نطحنو شوية بشوية. كما شفتوها هي كخرجت فاش طحنت. خصها تزيد تطحن شي شوية، مازال خصها تزيد تطحن. النتيجة هي مع الطرانادية، وبصحتكم وراحتكم.